سماعات ال Soundcore Liberty 4، احدث سماعات شركة Anker اللي هاي. طبعا السماعة راح نسوي لها unboxing سريع. داخلها كيبل راح يكون C to U، بالاضافة للربلات حسب احتياجك راح يكون. وهذا هو شكل السماعة من الخارج. طبعا تصميمها كلش حلو راح يكون، واكيد السماعة راح تكون متوافقة ويا اجهزة Android وال Android. هالمرة صار عندنا شيء مختلف، مثل ما طريقه اتصالها راح عن طريق خلال عرض اللي يطلع داخل، ما تلاحظ. السماعة نفسها ما تغير تصميمها بشكل هواية مع اللي قبل، بس اعطتنا اداء اضافات هالمره. من اهم مميزات هاي السماعة اللي هي ال adaptive. شنو هذا ال adaptive؟ adaptive active noise. هذا يستعمل مايك يكون داخل المايك الخارج. هذا راح يعطيك تكييف كلش عالي ما انت موجود بمكان اذا هوسة او بمكان ما هو راح الاك ما انت تتدخل. هو نظام جديد موجود بهاي، صراحة كان موجود قبل بسماعات ال headset، هالمرة نقلوها للسماعات، وهذا الشيء كلش حلو وراقي. واكيد العزل مالت، اني صراحة استعمل buds الخاص Apple، العزل مالتها لا بأس. بهاي السماعة العزل عاد بهاي هي عن 7 عزل. وهي بطارية السماعة تكل 1 ساعات ما مقارنة مع ثانية ماكو. السماعة الوحيدة اللي تعطيك 10 ساعات استعمال للتك، ساعة استعمال ويا ال case. هذا شيء حلو صراحه، استعملها لها 10 ساعات، فراح او ايام واحدة لل case الواحد. السماعة راح تكون ثابتة لان الربلات المصنوعة من يمها تعطيك ثبات كلش عالي داخل، اضافه انه الوزن راح يكون فتفيدك مثل ما قلنا اثناء الركض او اثناء الرياضة بصورة عامه، لان هذا هو داخل بطاريات الخاصة. بالاضافة الى جوا راح نحصل على امكانية خلال نقدر نسوي الاكل عزل مال الضوضاء، وعندنا هنا خيار موجود تقليل ضوضاء. مثل ما تعرفوا هواي عالم دراجات او دراجات هواء تحب تسمع قيادة، اضافه للسوق راح نحصل صوت هواء خلال هذا الخيار اثناء ما الشغلة ضوضاء الرياح حتى الصوت مناسبة اثناء العزل. هذا الخيار خيار وضع شغله راح نحصل كلش قليل لابس. هذه نادرة مستوى صوت نقدر نحدده ونعطي دي تاج حتى ما نسمع مرات الصوت عالي ويأثر علينا بالمستقبل. هذا الشيء كلش حلو ممتاز، نحدده من خلال هذا الخيار، نقدر نصعده وننزله حسب ما نريد احنا. وبعدين هنا خيار من الخيارات صوت ثلاثة راح نفعله خلال. وبنهاية هاي هي كل ما موجود بهاي. طبعا سماعه صراحة حق الشراء بهاي الفئة السعريه، لان ما عليها منافس تعطيك هذا الاداء وبهذا السعر. اذا كلش راح تحصل بها على ال adaptive حاليا شايفه وعلى هذا، بالاضافة انه على تواصل ساعات، بالاضافة هوايه. وان شاء الله عجبكم هذا الفيديو.